السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم les golfistes؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. Bon، نهضر لكم برك على واحد الحاجة صغيرة هكذا في la chaîne. كاين les notifications ماهوش يوصلوا للجماعة ملي دينا strike هذاك، ملي دينا المخالفة. Les notifications ولا ما يوصلوش، تسمى الواحد مفعل الجرس راه ما يوصلوش الفيديو، وهذا اثر بزاف على la chaîne. Les vues كانوا يجيبوا حتى 100,000، 200,000، ولاو ما يجيبوا والو. Alors واش عليكم ديروا؟ تدخلوا la chaîne كالعاده، ادخل la chaîne، روح وين يفعلوا الجرس. واش دير؟ désactiver الجرس وعاود activer ه، désactiver ه وتعاود ت activer ه، يعاود يولوا يوصلوك les notifications. Parce que راني نشوف انا عندنا في la chaîne كيما راكم تشوفوا فايت 42,000 abonnés، نبعث فيديو يا ربي يجيب 300 vues، 400 vues، ما كاش كاع. يسمى فهمت باللي الناس بزاف اللي ماهمش يوصلوهم les vidéos تاعنا. اللي يوصلوا هذا الفيديو يدير واش راني نقول، ي désactiver الجرس ويعاود ي activer ه، وماذا به يزيد ينشر الفيديو باش هكذا كاع الناس ما توصلهم l'information هذه ويديروا واش راهو دار هو. كيما راكم تشوفوا في la chaîne، دوك ندخل لكم les statistiques تاعها نوري لكم واش كاين واش ما كاش. تشوفوا باللي par rapport للعدد المشتركين في القناة ما كان والو فيها، ما يعني راهي حابسه. هاهي les vues في اخر 48 ساعة 5600، 5600 هذه في اخر 48 ساعة، يعني par rapport الوقت فات نقصت بزاف، نقصت même في les abonnés وفي les vues في كلش. هاهي في اخر 28 يوم سما شهر 97,000، 97,000. بالك راه يتبان لكم بزاف، بصح لازم يكون في علمكم باللي القناة راه فيها بالك واحد 700 فيديو ولا 700 فيديو، فيها 42,000 abonnés، راهي سما ضعيفة بزاف. على بالي علاش راني نقول ضعيفة، parce que من قبل ما كانتش هكذا، من قبل كانت هايلة. كي جا strike هذاك سينيالاو la chaîne، جا strike هذاك شيتات ديالها تهبطت. كيما راكم تشوفوهم les abonnés اخر 28 يوم plus 620، ناقصه ب 2400 على الشهر اللي فات. تسمى الشهر اللي فات فاتت 300 abonnés. ندخلو نشوفو les vidéos، les vidéos ها كيما راكم تشوفو غولف 3 GTI Algérie، هذا ça fait 2 jours ولا ملي بارطاجيتو يجيب لك 260 vues، واحد 400، واحد 300، واحد 600، و la chaîne فيها 42,000 abonnés. تسمى باينة بلي كاينه حاجة anormale. C'est pour ça راني نقول لكم désactiver الجرس وعاودوا activer وه. انا واش استنتجت هكذا وحدي، قلت sûrement من strike la chaîne شغل تخبات ولا les notifications تاعها ما يوصلوش للناس، مادام كانت فيها مخالفة اليوتيوب شغل حجبها على الناس. يسمى واش يديروا؟ لازم ي désactiver الجرس يعاودوا ي activer وه، يعاودوا ان شاء الله يعاودوا يطلعوا les vues، يعاودوا تولي كيما كانت ان شاء الله، باش au moins الواحد يت encourager شوية يزيد يخدم les vidéos، يزيد يدبر. ما على باليش انا راهو فيها شوية تاع كي نقول لك 700 فيديو تبارطاجا راهي حاجة ماهيش حاجة سهلة. شوفوا les statistiques تاع la chaîne كيفاش كانت من قبل. Même قبل كانوا كاينين des vidéos مانيش شوية ضعاف، mais en général كانت مليحة. Par exemple هاي 12,000، 14,000، الفيديو يجيب لك 12,000، الفيديو يجيب لك 14,000، 3 4 les vidéos ما يجيبوش بزاف، من بعد كاين اللي يجيب 10,000، ما باش انا 6,000 كيما راكم تشوفوا. هاي 72,000. كاينين des vidéos اللي طلعوا، كاين اللي شوي شوي، بصح دوكا راهم كاع faibles، كاع راهم ضعاف بزاف. وفي la fin نقول لكم اللي عنده فيديو تاع طوموبيل تاعو ولا حب ي partager ه في la chaîne، راني نحط toujours في ال description، في الوصف تاع الفيديو راني نحط الفايبر تاعي، يبعث لي la vidéo تاعو ونزيد نخدمها شوية ون partager ها له، ماشي مشكل. Parce que كاين بزاف اللي شغل اللي يسقسوني يقول لي كان نحب ن partager فيديو تاعي ولا، ماشي مشكل normal. انا مانيش نخدم في محتوى زعما تاع نتقابل مع الناس وندير présentation تاع طوموبيل وكاع،. Mais اللي حاب يفوت الفيديو تاعو في la chaîne ماشي مشكل، normal، مرحبا به، والسلام عليكم.